أن أساهم بهذه الصفة هذا النقاش الهادئ والبناء حول موضوع له من الحساسية ومن الاستعمالات السياسوية ومن الرهانة الجيوستراتيجية ما يتجاوز الواقع الحالي. هذا المركز دراسات والأبحاث حول المخدرات والبيئة هو ربما من أولى المراكز هذا المجال، وقام بواحد المجموعة من الأنشطة عبر سنوات خاصة في الوسط المدرسي، وأنه تجاوز عتبة 100,000 مستفيد من هذه الحملات التأسيسية ديالو، وخضع حوارات قدم مقترحات هامة وخاصة مع وكالة تنمية أقاليم الشمال، ونظم يوما دراسيا حول تقريبا نفس الموضوع، يعني الاستعمالات الطبية والصيدلانية لهذا النبتة اللي هي الكيف. أساهم بموضوع مخصوص انطلاقا من العنوان اللي تقول دور الاستعمالات الإيجابية. هذه الكلمات الإيجابية تحيل إلى ما هو سلبي par opposition، وتحيل على ما هو السقف الذي ننطلق منه للحكم على الإيجابي أو السلبي. بطبيعة الحال السقف ما يمكن يكون إلا قانوني، لأنه يعني القوانين كما كيتقال لا لوا إلى غين دي مورتيل دي زيمورتيل، دونك هذا واحد المعطى جوهري أساسي ومرجعية في السلوك إلى غير ذلك، ومن هنا تنحكموا على واش إيجابي ولا ماشي إيجابي. المساهمة ديالي اختار بها العنوان التالي، وهو السياسة الجنائية والقانون الهندي، أو قصة تفوق قانون السوق على قانون الزجر. نعاود، السياسة الجنائية والقانون الهندي، أو قصة تفوق قانون السوق على قانون الزجر. علاش هذا الموضوع وهذا العنوان بهذه التشكيلة التالية؟ أولا كما يعرف الجميع، الأمم المتحدة ولا الاتحاد الأوروبي في واحد الوقت معين صنفوا المغرب أول منتج وأول مصدر بهذه نبتة الكيف. وخا كان المجهودات باقا الفكرة سائدة. المسألة الثانية أو الاعتبار الثاني هو أن المغرب عنده واحد المنظومة تشريعية متطورة وتستند على اتفاقية دولية، ومع ذلك لم تستطع أن تحارب هذه الظاهرة أو تقلص منها بشكل ملموس كما هو منتظر. الاعتبار الثالث هو أن تطبيق هذا القانون والسياسة المتبعة في هذا المجال أنتجت فئتين: فئة البؤساء وهم المزارعين، وفئة الأثرياء اللي هما البارونات. وبل أكثر من هذا، وهذا هو الاعتبار الرابع، أن هذه الورقة المخدر بالكيف تستعمل استعمالا سياسيا لا من الخارج. وشفنا الآن الحملة المسعورة في الجزائر ضد بلادنا، علما أنه المغرب خلال هذه السنة كما قال السيد وزير الداخلية، مصالح الجري حجزت 450,000 قص من القرقوبي، يعني نصف مليون تقريبا قص من هذا غير اللي تشد. أما اللي داز على الله شحال هو. كذلك على المستوى الداخلي كاين استعمالات، هاد الناس البارونات تهتموا بالانتخابات وتمولوا، وكاين مناسبة شراء أصوات إلى غير ذلك. فهنا علاش أنا ركزت هذا الجانب القانوني، لأنه لا يمكن أن نحيط بهذه الظاهرة دون الجانب القانوني. وهنا لابد من التذكير بواحد المجموعة من الحقائق صادمة. الحقيقة الأولى هو أن تجارة المخدرات هي الشكل النموذجي للجريمة المنظمة قبل الإرهاب، وأن هذا سوق رائجة، بحيث كاين مختصين كيتكلموا على ملتي ناسيونال دو كريم
وتيجيبوا المثال المخدرات. المسألة التالية اللي هي صادمة هو أنه تجارة المخدرات بصورة عامة على الصعيد العالمي تحتل المرتبة الثانية من حيث رقم الأعمال، بحيث غير تتحيد تجارة السلاح والمواد النووية وكتجي المخدرات. نتوقعوا المخدرات حنا بالنسبة لنا تنركزوا على هذا الجانب، وخا كاين إشكالات أخرى وأنواع أخرى. هذه التجارة العالمية هذه إحصائيات قديمة شي شوية 2000 500 مليار دولار. 500 مليار دولار. هنا تنقول هذه الحقائق الصادمة لأنه بها غادي يمكننا نفهموا علاش القانون بوحده ما كيكفيش، وعلاش المجهودات اللي دارت بدورها ما نجحتش وما وصلتش للهدف، حيث المسألة أعمق من مجرد نصوص تشريعية ولو كانت ذات أصول دولية، وأكثر وأكبر وأقوى حتى من الإمكانيات والمجهودات الدولة في هذه المجالات. لذا تساؤل هذه المنظومة القانونية اللي عندنا اش هي؟ كيفاش هي؟ كيفاش مكونة؟ ولماذا تفوق الواقع على القانون في هذا الموضوع هذا؟ علاش القانون رغم أنه هو تعبير عن إرادة الدولة والأمة إلى غير ذلك وعن الزجاج والآليات ما استطاعش يحقق النتيجة؟ ثم المحور الثالث غتقدم بعض المقترحات اللي كنعتبروها في المركز وكذلك في البرلمان باعتباره أيضا برلماني من فريق التصرف المعاصرة، نقدموا بعض المقترحات. المنظومة القانونية المتعلقة بالقناة الهندية المغربية، هنا لابد من واحد الملاحظة كبيرة ومهمة جدا. على امتداد قرن من تاريخ المملكة المرحلة ما قبل الاستقلال كلها تميزت مجال التشريع في هذا المجال هذا واحد المرونة كبيرة، مرونة وبعض المرات يعني غض البصر إلى غير ذلك. وملي جا الاستقلال يعني المغرب مشى باتجاه الزجر القوي. هذه مفارقة. علاش هذه مفارقة؟ لأنه في المرحلة الاستعمارية كانت القوى الاستعمارية ما تهماش الإنسان المغربي، كان تهمها الأمن والسيطرة على مختلف ربوع المملكة وخاصة في المناطق الجبلية اللي هي صعيبة التحكم فيها. لهذا كنوجدوا واحد المسألة اللي هي غريبة، أنه لا يوجد إطار كما كيعرف الجميع، لا يوجد إطار كيف أي سي ملتي ناسيونال بعدا ملتي ناسيونال. وهذا الملتي ناسيونال يعني في هذا الاتجاه يكون عندها الاحتكار التيم ولا الكيف. وسلطات الحماية في ذاك الوقت برمت أرض مساحة المغرب بطبيعة الحال المستعمر من بنوك، وصدرت يعني دي زوبليغاسيون بحال دي تيتر بحال دي زاكسيون. ها واحد النموذج منهم شوفوا هذا سي ان تيتر بحال اون اكسيون سوسيتي اللي هادو البنوك اللي عطات القروض غادي تخلصوا بناء على هذا التيتر هذا اللي غادي يدخل حيز التنفيذ من بداية الحماية وعمره 74 عام. هذا المدة بالقرن 74 عام، يعني نظريا حتى 84 عاد غينتهي. فهذا يدل على شيء، يدل على أن تشريع الحماية تشريع المنطق الأمني وبسط سيطرة النفوذ الاستعماري على مختلف مناطق المملكة خاصة الجبلية منها، لأن في هذا الشيء كيتواجد هذه العجيبة. لهذا التشريعات اللي غادي نذكر عليها هي تشريعات بداية الاستقلال، ونمشي مباشرة للتشريع الأساسي في هذا المجال اللي هو ظهير 21 مايو 1974، لأنه هو الأساس
وهو الشريعة العامة فيما يتعلق بالتعامل مع هذه نبتة الكيف والمخدرات بصورة عامة في البلاد. فهذا التشريع هذا جا فقط اتفاقية دولية اللي صادق عليها المغرب، وبالمناسبة المغرب انخرط هذاك كل الاتفاقيات الدولية. بقى وحده في 88 غنجي ليها من بعد. الفلسفة هذا الظهير في 74 هو أنه فيما يتعلق بالتعامل مع كيف المخدرات بصورة عامة كاين الاستعمال الإيجابي الطبي والصيدلي والصناعي إلى غير ذلك، هذا عن موقف إيجابي منه، وكاين التقنين ديالو. وبالتالي ملي كنتكلموا اليوم على الاستعمالات الإيجابية في الحقيقة ماشي شي حاجة جديدة من حيث التشريع، هي جديدة من حيث الاكتشافات الجديدة أو الابتكارات الجديدة في استعمال هذه النبتة لأهداف نبيلة، لأهداف إيجابية طبية إلى غير ذلك. كذلك أنه هذا التشريع يعني قنن مسألة التعامل غير الإيجابي يعني السلبي، وهنا كيدخل الجانب التخديري ولا المخدر. وبالمناسبة أنه ميز بين حالتين، كاين حالة يعني التجار بهذاك معنى الاستغلال اللي ينتج هذا المنتوج اللي عجب للبارونات، وهنا كان تشريع يعني متشدد نسبيا. وكاين الفئة الثانية اللي هي المزارعين البسطاء المستعملين البسطاء المدمنين إلى غير ذلك. وهنا كاين واحد يعني مستوى التجريم ولكن بسيط. وهنا غنعطي الأمثلة، مثلا فيما يتعلق بالاستيراد والإنتاج والنقل والحيازة والإمساك والتسهيل إلى غير ذلك، فالعقوبات هي من 1 سنة إلى 5 سنوات، والغرامة من 500 إلى 500 ألف درهم، زائد المصادرة الإجبارية للوسائل، زائد تجريد من بعض الحقوق، زائد المنع من الإقامة تتراوح مدتها بين 5 و 10 سنين. فيما يتعلق بالفئة الثانية يعني المدمنين ولا المستعملين، بالنسبة للمستعملين غير المدمنين العقوبة بين 2 شهر وسنة، وغرامة تتراوح بين 500 و 5000 درهم. بالنسبة للمدمنين كاين بنيات طبية للاستقبال علاجية، هذا الناحية النظرية، الواقع ربما شيء آخر على جل من هذا. هذه المنظومة القانونية يعني ملي كندقوا فيها كنلقاوها أنه فيها واحد المجموعة من النقائص. المسألة الأولى هو أنه أغفلت بعض الأشياء، بعض الحالات وبعض الصور. بحال دابا أغفلت المستعمل الممسك، يعني شي واحد عنده الحيازة من أجل استعمال شخصي، ما تطرقتش لهذه المسألة. هذا المستعمل البائع، كاين واحد ما كاينش السلعة ويخلي عنده واحد المدة معينة وعاد باش يبيعها. كاين مسألة ما ميزتش بين حسن النية وسيء النية. يمكن الواحد يكون هذا يجي شي حد يقول الله يخليك هذه البارزة خليها عندك تنجي، يجيو يحصلوا عنده المخدرات، سي ما فراسو ما يعاود في منظور قانون المخدرات. هذه الهضره ما كايناش، انه يعاقب بمثل ما يعاقب من يعني حمل وكذا وكذا. اذا ما كاينش تمييز بين حسن النيه وسيء النيه. ذاك واحد الوقت كان قبل ما يجي التشريع المتعلق بتبييض الاموال كان هذا الثغره، انه يعني ما كاينش قانون كيجرم تبييض الاموال، ولكن الحمد لله بعد 2003 الى غير ذلك مشى المغرب في الاتجاه ووصلنا للتشريع. كيبقى المساله تطبيق هذا اخر. كاين المساله
التطبيق على ارض الواقع، الممارسه خاصه ديال القضائيه، لانه هي اللي تيكون فيها نقولوا ضمانات، كاين الدفاع، كاين النيابه العامه الى غير ذلك. اول حاجه انه الممارسه مشات في اتجاه توسعت في المفاهيم، وملي كنتوسعوا في المفاهيم معناه كنتوسعوا في السلطه التي نتوفر عليها. هذا مخالف للمبادئ الاساسيه والجوهريه في القانون الجنائي اللي تركز دائما تفسير الضيق للقوانين. المساله الثانيه كاين مساله مثلا المحاكمه العادله ما متوفراش في هذا النوع من المتابعات وهذه المخالفات، كايناش، بحيث ربما اللي هو سائد هو قرينه الادانه ماشي قرينه البراءه، وهذا بطبيعه الحال مخالف لمرجعيات حقوق الانسان. كذلك كاين واحد نوع من الانحياز الى الزجر على حساب المعالجه، مع ان العلم انه القانون تعطي السلطه التقديريه، ولكن في الواقع رغم انه كاين سلطه تقديريه تابعيه الاستقبال هي قليله جدا في هذا المجال هذا. لكن مؤخرا يعني تبعنا في الاعلام والتلفزيون كيف ان جلاله الملك يعني بدا يهتم بهذا النوع من القضايا، وتنشوفوا في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه تدشين بعض المؤسسات من هذا النوع لاستقبال هذا النوع من الاشخاص اللي هما مدمنين على استعمال المخدر او المخدرات من اجل العلاج. كذلك كاين واحد النقص بمستوى يعني على مستوى التطور. يعني واخا هذا القانون كان مزيان بواحد الوقت، الزمان جعل منه انه في الصوره فاش كاين الان اصبح متجاوز، وبالتالي يجب تطويره وتحديثه. فهذا الظاهره 74 اذا كان استوعب بنجاح في واحد المرحله معينه اتفاقيه الدوليه 1971 فانه يعني اصبح متجاوزا. وكاين اتفاقيه 1988 مصادق عليها المغرب، وكاين اعتقد ان الحكومه السابقه واحد الوقت كان واحد المشروع قانون انه يحاول يستوعب هذه الاتفاقيه 88 لانه مهمه جدا ومتطوره، خاصه وانها تطرق بعض الحالات الخطيره كمثلا ترويج المخدرات في بعض الاوساط الحساسه كالمدارس، اماكن العمل الى غير ذلك. بهذا كذلك انه ركزت على ضروره التصدي المباشر لتبييض الاموال، وهذا كما قلت انا قبل. كذلك تلاحظوا على ان هذه الاتفاقيه ايضا ربطت من حيث المضمون بين المخدرات والارهاب، تمويل الارهاب. وهنا بطبيعه الحال هذه العلاقه كانت يقول بها المغرب في واحد الوقت كان في المنطقه ديالنا، وكان دابا بحال هي واحد النوع من يعني واحد المزايده، ولكن الوقائع تثبت انه العلاقه والرابطه يعني ثابته وقائمه. ما غاديش نطول في الجوانب التقنيه وننتقل مباشره للحصيله هذا القانون اللي عطينا عنه بعض الافكار العامه يمكن نرجعوا للتفاصيل اذا دعت الضروره. الحصيله هذا يعني هذا القانون هذا والقوانين المرتبطه به هو حصيله غير مطمئنه نظرا كما قلت لتمرد وتفوق الممارسه والواقع على حلم القانون، حلم قواعد القانون. لهذا ملي تنلقاو انه القانون بالسطوه ديالو والقوه ديالو والجزاء ديالو والاليات وما استطعناش نوصلوا للنتيجه المرجوه، يجب ان نبحث عن الاسباب والرهانات الكامنه وراء القانون، وان القانون لوحده لا يكفي. هذا اللي فهم هذه الظاهره
كاين اولا ملي تنذكروا على المخدرات حنا الان تنهتموا بالكيف، ولكن ما نساوش واحد الحقيقه مره وصادمه ايضا، هو ان الكيف كنبته يعني تدخل في تشكيل المخدرات ماشي هي اخطر الانواع، ربما هي ابسطها. وهنا نلاحظوا على ان اذا كنا مستمرين في المقاربه الزجريه، دول اوروبيه وامريكا الشماليه الى غير ذلك هما ما يتعلق بهذا مشاو في اتجاه معاكس. هناك انا تبعت قوانين 130 دوله في هذا المجال ما يتعلق بالقنابل الهندي، وطار الانتباه ديالي انه كاين واحد اتجاه عام نحو عدم التجريم، سحب التجريم من الزراعه المحدوده والاستعمال الشخصي لهذه النبته هذه. هذا التوجه العام. كذلك ان اخطر المخدرات هي المخدرات الصناعيه، الاكستازي الى غير ذلك، والقائمه بالمخدرات قد توسع بواحد الشكل كبير جدا، بحيث يعني في 2000 كان وصلت يعني ارتفعت 500% كلها من على اساس المخدرات الصناعيه، بمعنى انه الخطر الحقيقي ماشي في الكيف مهما كانت الاضرار ديالو. الخطر الحقيقي في مجال المخدرات راه في المخدرات قويه، مخدرات قويه. وهنا كنلاحظوا على انه اذا كان دول الجنوب مثلا المغرب متهم بتصدير المخدرات الكيف، فدول الجنوب كلها اصبحت سوقا لترويج المخدرات القويه، المخدرات المصنعه وتصنيع هذه المخدرات المهنه. راه ما تقدرش في الدول اللي هي عديمه الامكانيات التقنيه والتكنولوجيا، الدول المتقدمه. اذا الرهان راه موجود في جهه اخرى. المساله الاخرى في قضيه الحصيله، اذا انطلقنا مثلا من اوروبا دارت دراسه وتبين على انه 62 مليون اوروبي يستعملوا او سبق لهم يستعملوا او كيفاش الكيف. يعني 20% ديال الناس عندهم تجربه مع هذا، وان بعض الدول اباحت الاستعمال الشخصي واباحت الزراعه المحدوده للاستعمال الشخصي. هولندا على سبيل المثال كاين 4000 مقهى كتباع فيها هذاك الكيف يستعمل على نطاق عادي وقانوني. 4000 يعني هولندا يعني دوله صغيره، 4000 يعني مقهى تستهلك بشكل عادي وقانوني هذه الماده هذه. المسألة الأخرى فيما يتعلق بالحصيلة بالنسبة إلينا هو ملي كنشوفوا المساحة والمكان هذه زراعة القنم الهندي كنلقاو أنها متمركزة تاريخيا وحاليا في منطقة كتمان الجبالاتي، اللي هي منطقة جبلية، مناخ صعب، أراضي ماشي فلاحية بالمرة إلا في هذا التعريف، وأن المجهودات اللي تبدلت، لا هذا المشروع ديرو اللي بدا بداية الستينات، ولا وكالة تنمية أقاليم الشمال حسب المنطقة، ولا بعض المساعدات الاتحاد الأوروبي، ولا إحدى تجليات أو نتائج هيئة الإنصاف والمصالحة اللي قد جرت الضرر الجماعي، ولا سياسات تأهيل المدن. وهذه البرامج هذه كلها ما استطعناش أنه نقضيو على هذه النبتة هذه ولا نقلصوها في الحد الأدنى، لأنه دابا مازال الحدود بين 35,000 و 50,000 هكتار، إذا باقي المساحات كبيرة ومهمة.
الآن جاري نداعش المبادرة الوطنية للتنمية البشرية بدا في المنطقة الشاطئية كلها، ولكن باقي في الواجهة مازال ما دخلنا رياضي، مازال ما نقتحم هذه القلعة اللي هي وهذا ربما كيفسر علاش كاين بعض مظاهر الاحتقان الاجتماعي اللي كاينه تما، لأنه المبادرة التنموية كانت محدودة وبالتالي ما حققتش نتيجة. وقع انفجار ديموغرافي في المنطقة. ذاك الفرصة اللي كتوفرها الهجرة إلى أوروبا، الآن الناس كيهاجروا من أوروبا لعندنا، المواطنين ديالنا كيرجعوا. فهذه كلها عوامل تتخلي أن المسألة ماشي مسألة قانون، وماشي مسألة تطبيق، وماشي مسألة مجهود تنموي محدود. باش تعالج هذا المشكل خصو عندنا الجرأة والشجاعة، يكون عندنا واحد السياسة استراتيجية جريئة مركزة وتوفر لها الإمكانيات الكافية مع المسؤولية والمحاسبة باش يمكننا نتغلبوا على هذه الآفة، لأن المصالح كما قلت أقوى من الأهداف النبيلة لا الدولة ولا المؤسسات المنتخبة ولا المجتمع المدني. وهنا كاين مثال بسيط: تم الاستيلاء على الأراضي المهمة من طرف البارونات المخدرات، تم يجي يبحثوا عن أراضي باش يديروا مشاريع اجتماعية ورياضية إلى غير ذلك، تلقى شي يعني محفظ بالنسبة للناس اللي ما واقفينش على هذه الأرض، ربما عشرات الملايين ما يحتاجش لها باش يبيعها. فهذا تخلي أنه المجهودات التنموية تكون معطلة، وبالتالي حنا تنشوفوا على أنه كمقترحات أولا لابد من واحد المجهود استثنائي بحال ان سور دو بلان مارشال هذه المنطقة باش بلان مارشال. المسألة الثانية، لا يجب أنا في اعتقادي تأميم هذه الزراعة هذه، يعني هذوك المزارعين الأرض ديالهم تنتج غير هذا الشيء، إما أن نديروا زراعة بديلة خاصة من الأشجار، وإلا ما كانش الأشجار هذا هو الإمكانية الوحيدة. خص هذوك المزارعين يزرعوا والدولة هي اللي تشري منهم. إذا تأميم هذه الزراعة هذه، وهي تولى توجيه المحصول للاستعمالات الإيجابية وتدمر الجوانب السلبية في هذا. المسألة الثالثة أن يجب إنهاء هذه المأساة، ماشي غير الفلاحين، حتى في اليد العاملة البائسة اللي هي أخلاف واحد مجموعة من المصادر واحد التعسفات، وبالتالي يجب إنهاء هذا الموضوع وطي هذه الصحة. وربما خصنا واحد النوع من هيئة أخرى للإنصاف والمصالحة مع هذه المنطقة هذه، باش يكون عندنا الشجاعة السياسية نصفيوها مرة واحدة ونطلقوا على أسس جديدة. المسألة الرابعة هو كيف هذه المنطقة عنده تاريخ وعنده ثقافة وعنده استعمالات. فكاين واحد النوع من التذبذب عبر التاريخ، بعض المرات تيرخصوا به وبعض المرات يمنعوه. هذا التذبذب بين الترخيص والحظر راه ما يمكنش بسهولة أنه يتقلع من الأذهان. فكيف عنده بعض الاستعمالات خصنا نقبلوها كواقع طالما أنه محدودة واستعمال شخصي. وفي الولايات في كاليفورنيا مشاو في اتجاه يعني إباحة الاستعمال الشخصي باسم الحرية، لأنه كيفاش واحد مثلا كيكمي كيضر الصحة فعلا ما تنحسوهاش، كيشربوا أكثر من القياس ما تنحسوهاش، ولكن إلى كما الجوانب كيف تنقولوا أجي أنت مجرم
وتنصنفوه من المخدرات وتنطبق عليه اقصى العقوبات. هذا المنطق في الزجر في المقاربه الامنيه يجب ترشيده، وبالتالي يجب التمييز بين الاستعمال المحدود والضرر المحدود وبين الضرر الفادح والضرر الواسع. لهذا نقولوا انه لا ديبيناليزاسيون للزراعه المحدوده على الاستعمال الشخصي والاستعمال الشخصي ما فيها باس باش نصفيو هذا الملف مره واحده وننطلقوا على اسس سليمه. وختاما نقول على مستوى التشريع لابد من تطوير التشريع ديالنا في هذا المجال واستثمار كل تصور الفلسفه اللي جاءت بها الاتفاقيه 1988 والمغرب صادق عليها. وهنا بطبيعه الحال الحكومه والبرلمان طالبين انهم يبادروا يطوروا التشريع في هذا المجال. هذا المجال هذا اللي هو يعني المجال المقاربه التشريعيه والجنائيه والامنيه الى غير ذلك تحتاج واحد القطيعه مع الممارسات الماضيه. وحنا الحمد لله لمسنا لا في المقترحات حتى في الخطب الملكيه لقينا فيها بعض الكلمات بمعنى القطيعه. مثلا في حوار حول اصلاح منظومه العداله الخطاب الملكي قال بالمفهوم الجديد السلطه القضائيه في خدمه المواطن والقطيعه مع الممارسات الماضيه. بغينا هذا المجال ايضا يكون مجال للقطيعه مع الممارسات السابقه وفتح المجال لفلسفه المبادره الوطنيه للتنميه البشريه اللي كتجعل الانسان هو مركز السياسات العموميه. وبالتالي تنعتقدوا بهذه المقاربه بهذا التصور وبهذه الفلسفه يمكننا نعيد الاعتبار ذاك سكان ذاك المناطق طريق المزيد من التنميه عن طريق محاربه مظاهر التعسف وايضا في المحاكمات تغيير العقليات. لانه نشوفوا في الاحكام ولي المخدرات ما كيستافدوش من وقت التنفيذ. القاضي كيخاف يقول لك عنه يتهموني بشي حاجه اذا واخا يكون كيستاهل البراءه ربما ما كيبغيش يعطيه البراءه، ما كيبغيش يعطيه ظروف تخفيف. نمشيو بعيد انه يستافدوا الثمن العوق. علاش لا؟ لانه اللي كيقتل القاتل المحكوم بالاعدام كيستافد وتتحول ذاك الاعدام الى يعني عقوبه مدى الحياه وغيرها. وحنا في طبيعه الحال فريق الاصاله والمعاصره مشروعنا هو انه نوصلوا نحيدوا عقوبه الاعدام. فنفس الشيء بالنسبه لنا من الجرائم هي جرائم كبقيه الجرائم، وانه مرتكب هذه الجريمه ما كيفقدش صفات المواطنه ديالو، تيبقى مواطن ويجب ان يعاقب على قدر اجرامه وليس معاملته بشكل ربما تسلب حتى مواطنته. السيده الرئيسه، حضور الكرام، هذه بعض الافكار مختصره وربما ماشي ننسجم بما فيه الكفايه. هدفي هو انه في التفاعل يمكن نعطي تفاصيل اخرى ولا نعمق النقاش حول واحد المجموعه من الافكار اللي بها بهذا وشكرا.